FM، الكلمة ليك. سيد الوزير مشيت، فرح بيا، قابلته، وعدني ساعة ملي هو مدير مهرجان كرتاج، قال لي ان شاء الله العام الجاي. جيتنا مخر، العام الجاي تبدل ولا هو وزير، ولات سونيا مبارك. سونيا مبارك نحاتني. باهي، فهمت. عام ناول سيد الوزير قال لي ان شاء الله انت جيتنا توا، باهي، العام الجاي ان شاء الله هو مختار راسا. السنة مشيت وقابلته، قال لي الله غالب ما فماش، كسروا المطربين ولا غالب معناها ما لقيناكش بلاصه. معناها علاه ما تلقاوليش بلاصه؟ اش معناها؟ والله كان معناتها يجي نجم يجي يقول لك خويا، يقول لك انت ما تستاهلش كارتاج وانت ما تنجمش تقدم كارتاج. لا. لا، خليني نكمل لك مثلا. استنى، ينجم يجيك مزيان. ويقول لك هكاك، يكون واضح وصريح وتقول له خويا اي c'est bon، يعطيك الصحه، اما هاللغه هذيا. شنو مرا فاضلة يا خويا؟ ما تقولش عليا فاضلة، مانيش فاضلة. لا حاشا. مانيش مرا فاضلة، اعطيني حقي، اعطيني حقي، ما تقولش عليا لا فاضلة لا لا. لا زمار. زعما. هيا، فكر. لا، وحاجه اخرى لا وعدني. كان باش استنى. تتبرمج في كارتاج. استنى. كيما يا اخي اللي باش اسمع. تبرمجها تنحى، تذكر. اسمعني صحيتي. وبعد حاجة اخرى، به رضاني سيد الوزير، قال لي عندك سوسة ان شاء الله السنة. سوسة الدول. البارح، قلت البارح نتصل بمندوب نتاع سي العزابي. نتاع سوسه. هاي شو سي قال لي؟ العزابي. قال لي راهو السيد الوزير قال لي هكا. قلت له ما جبت من راسي انا. قال لي والله باش نقول لك كان بلاصة اخرى مش سوسة تقبل. قلت له علاه مش سوسة زاد؟ قال لي والله باش نقول لك المديرين نتاع المهرجان هما يحكموا وحدهم. Cap FM، الكلمة ليك.